وإيانا يا مولانا من الوجوه الباسرة التي تظن أن يفعل بها فاقرة، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. ثم إلى أرواح من ضاجعهم وقاربهم من أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم. اللهم ارحمهم واسكننا وإياهم لفصيح جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وانت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم أحينا عليها يا حي ومتنا عليها يا مميت وابعثنا عليها من قبورنا يا باعث وانفعنا وارفعنا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم نبر قلوبنا وقواربنا مع التقوى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان. ولا قام إياك من هذا المقام إلا بذنب مغفور سعي مشكور. فاتحة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين. محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وآل بيته أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون